انا اليوم décidé نطيب الملوخية. هاي لك، كاين اللي يقولوا مصريه، كاين يقولوا تونسيه، كاين يقولوا عنابيه، ما تتفلسفوش، انا ما يهمنيش منين اصلها، المهم انا نحبها. وهذوك جماعة اعاق والحنه ما باش شنو، غير خرجوا من la vidéo. المهم الملوخية تحب تطيب باللحم تاع البقري، parce que علاش تطول باش تطيب. انا فضلت ندير البقري وهي في الحق طيب بالارانب، فهمتوني؟ هاوليك اللحم بقري نخليه يتقلى فوق مغرفه تاع السمن وشوية تاع الزيت، هكذا خليه يتقلى مليح. هاوليك اللحم خليه يتقلى، ما تجيش بالدجاج ولا parce que يتفتت، تطول باش تطيب. هنا في les ingrédients تسحقي الملوخية تاعك bien sûr 100 غرام. هاي لك، كاين اللي تشرب، كاين les marques يتباعوا، كاين اللي تتباع بالميزان عند اللي يبيع الاعشاب. المهم هاي لك تسحقي الثوم parce que تحب الثوم، طوماطيش على الباطا هاي لك، تسحقي البصل هكا يكون مقطع، les épices فلفل الكحل والملح، وتسحقي هكا واحد زوج ورقات مغسولين تاع الرند هكذا، ما تكثرش بزاف الرند parce que تجيك مرة. شوفي هكذا كي تقلى لي مليح اللحم وطلق ال goût تاعو في هذاك الزيت، الله الله، نرمو البصل باش يتقلى لنا في البنه، ماشي يتقلى هكذاك وحده، خلي البصل يزيد يتقلى مليح هكذا. نقصي النار باش ما يلصقش. déjà راني نطيب في الكوكوطه، ما تخافوش، تكون في الكوكوطه ما تلصقش، parce que الملوخية طيب في الكوكوطه باش ما تلصقش من تحت. هايداك خلي البصل يتقلى في هذيك الزيت تاع اللحم، الله الله، هكذا، ونقصي له النار وما تزربيش. هنا كي تشوفي البصل تاعك تقلى لك نص طياب، واش ديري؟ تعملي les épices، هاوليك الفلفل الكحل والملح ودوك زوج ورقات تاع الرند، ها هكذا باش يطلقوا بنا، الله الله. ونزيدو نرمو الثوم هكذايا مع ديك الطوماطيش تاع الباطا، هذيك الطوماطيش تاع الباطا نرميها، voilà، خليها تزيد تتقلى مليح باش تنحى هذيك الحموضة. وما تخافوش اللحم ما يتقرصش parce que مازال الوقت يزيد يطيب، فهمتوني؟ خلوه هكا كلشي يتقلى مع بعضه. هاي ليك خلطيه الخلاطه باش ما تلصقلكش، voilà، نقصي النار وخلي كلشي يتقلى. ها دوكا هاد الملوخية كاع راكم تسقسوني كيفاش تتواسع. شوفي تحطيها في مقلة وتزيدي تدفقي عليها شوية زيت هكذا وتحركيها بال fouet حتى تعقد، حتى تطلق روحها مليح، تلم في هذيك الزيت. هاني شوفي خلطي الخلاطه هكذا حتى تطلق روحها مليح في هذيك الزيت. ها شوفي كي ولات لي هكذا، درت لها واحد قيس واحد الكاس تاع الزيت. شوفي كي ولات لي هكذا جارية، نديرها à petit feu تتقلى. شوفوا كيفاش راني نقلي فيها يا ربي واحد 5 دقائق هكذا باش تنحل هذيك المرورية ديالها وما تمشي حتى تتحرق لك، هكا 5 دقائق غير تشوفيها بدات دير لك هكا في هاد البابل وكامل طفي لها، ماشي بزاف. هكذا طفيت لها. دوك نقول لكم واش ديروا. انا علاش هنا قليتها في الزيت؟ باش تنحل هذيك المرورية تاعها، تتقلى تعطي بنا، en plus تتحرحر مليح في هذيك الزيت، ما تبقى لكمش كعبورات كعبورات، فهمتوني؟ هاي لك خلوها هكا 5 دقائق ربي فوق الفرن، غير تشوفوها بدات دير هذوك البابل هكذا في les côtés طفوا لها. هنا شوفي كي تشوفي هذاك البصل كامل تقلى لك، الله الله، وداب وكلش راهو مقلي مليح. واش ديري؟ toujours تكوني مخليه الكسرونه تاع الماء هكا تغلي، يعني الغلايه هكذا، تمرقي بشوية تاع الماء، شوية ماشي بزاف هكذا، بس ما يتغطى هكا شوية اللحم تاعك. voilà سما تشوفوا la vapeur. المهم هكذا وتغلقي الكوكوطه ديالك باش هذاك اللحم اللي لداخل ماشي يطيب لك 100% parce que مازال قلت لكم خليه يتغلى هكا باش ما يطيب شوية وما عاد يحليها. شوفي راني غلطت الكوكوطه، درت الصفاره puisque علاش البقري بزاف عاصي راكو تعرفوا، donc لازم نطيب شوية في الكوكوطه باش نرمو الملوخية هذيك. شوفي هنا واحد 10 minutes فتحت الكوكوطه تاعي ولا ربع ساعة والله ما شفيت. المهم شوفي اللحم تاعي شغل طرالي شوية، كان نعبز هكذا شغل دخل له طياب، puisque من قبيل تقرسل لي ولا لي يابس، على خاطر علاه درت له الملح والطوماطيش تاع الباطا. علاش نقول لكم طوماطيش تاع الباطا؟ خلوها toujours هي الاخرى. هنا تحكمي الملوخية تاعك هذيك اللي قليتيها من قبل avec une maryse هكذا، ترميها في الجواز ديالك لداخل. شوفي هاي ليك والله ربنا ما شاء الله. برك الناس يعيفوها ما فهمتش علاش، ما تفلسفوش، انا نحب ناكلها، يعجبو يعجبو، اللي ما يعجبوش الحال يخرج، كل واحد والبنه تاعو. والله هاي لك خليها لداخل في هذاك الجواز وخليها تزيد تقلى شوية معاه. باش تعطي بنه. Voilà، هايداك خليها تتقلى وخلطي الخلاطه باش ما تلصقلكش. دوك هنا يبدا مرحلة التخلاط، الخلاطه سليمة هاتنا ما لازمش تلصق لك. هايداك شوفك شاي تتقال ويتختر وحدها، و toujours تخلي الماء سخون هكذا de côté دائما باش ما تلصقلكش، لازم تمرقي به. شوفي شوفي بدات تتغونفلا كي تشوفي هايداك. وما تجوش تتفلسفوا عليا، قلت لكم هذه ما درت لكم التونسية، ما درت لكم المصريه، ما درت لكم العنابيه، هذه الطريقة ديالي. حبيتي ديري الطريقة تاعك الله يسهل عليك، خرجي déjà واش راكي تشوفي تعرفي. المهم شوفي كشاي تتغونفلا، شوفي هاي بدات شغل تلصق ليكي، شتي يا قدامكم ماشي قال كوبيت ولا ها. شوفي تغونفلات لي راح تلصق لي. واش ندير؟ الماء سخون toujours تكوني موجدت لها هكا قيس هاد الكاس، نص كاس تاع زيت الزيتون، parce que الملوخية تحب زيت الزيتون، ملوخية بلا زيت الزيتون ماهيش ملوخية. المهم هاي ليك، وخلطي الخلاطه خلطي الخلاطه خلطي الخلاطه. ها déjà شوفوا بدات تغونفلا كيف كيف، والماء راهو سخون واجد. خليها تشرب مليح طياب، كي تشوفيها بدات تنشف زيدي مرقي، بقاي هكذا حتى تشوفيها طابت لك. ها شوفي بدات تلصق ليكي، تتغونفلا تمتم، pourtant نقصت النار. شوفي كي تشوفي زيدي مرقي. دوكا نختار نمرقو مليح. شوفي عمريها بالماء هكذا، voilà، وخلطي الخلاطه وخليها طيب بعقلها. بقاي كل 2 دقائق روحي خلطي، اذا كي عيانه ماشي حابة توقفي في الفرن. ها طيب غير بالتخلاط. بقاي تخلطي الخلاطه، يا يما الخدمة هذه شحال نكرهها. شوفي خلطي الخلاطه و toujours à petit feu، حبيتيها تجيك مليحة ما تلصقلكش. ها شوفي النار، شتي النار هي تبان ولا ماهيش تبان؟ ماهيش تبان. المهم ها شوفي à petit feu، نقصي لها قد ما تقدري النار، وبقاي واقفة وتخلطي الخلاطه وخلطي الخلاطه. هم بداو في les commentaires اعق اعق اعق، نعمة ربي ما يقولوش عليها اعق، مادام هذه نعمة ربي. حبيتيها حبيتيها، ما حبيتيهاش خرجي ما تفرجيش. خلطي الخلاطه. عندي ساعة وانا نخلط ومازالني نخلط. شوفوا ما زدتلهاش الماء parce que علاش يكفي هذاك هكا قسمة ما تنشف لكم برك. هذا ما كان تشوفوا هاد لقط هذاك الزيت. بقاي تخلطي الخلاطه باش ما تلصقلكش من تحت. خلطي الخلاطه ساعة وانا نخلط، خلاص عييت عييت عييت. شوفي بدات تطلق في الزيت ديالها، شوفي شتي، وبقاي تخلطي الخلاطه. وانا شوفوا واش حبيت نزيد لها، حبيت نزيد لها قرن تاع حار هكذا، وقطعت حبه طوماطيش على 4 نرميها هكذا ديكور برك هايديك، وما تتفلسفيش، انا نحبها هكذا. حبيتي ديري حبيتي ما ديريش، يا ربي ونلقى وحده فيكم تجي تفلفس تقول لي ماشي هكذا ولا انا ماشي لا مذكورة في القران، ماشي مذكورة في القران، خلاص ما تتفلسفيش. بقاي تخلطي الخلاطه باش ما تلصقلكش. هذاكم صح عييت صح عييت وانا نخلط، راني زدت مور ما رميت الطوماطيش هادي والحار، راني دوكا داخل 20 minutes ومازال ما طابتش. بصح شوفوا بدات تطلق هذاك الزيت، شوفوا الزيت تاعها كيفاش بدات تنطلق هكذا à petit feu. تبقاي تخلطي، هذه هي الحاجة اللي تعيي فيها، نعجز نطيبها غير على جال التخلاط. خلطي الخلاطه ومازال انا نزلت لها النار اختي 4 سوايع وانا نحرك بزاف. هيا نشفي نشفي وهنيني، 4 سوايع وانا نحرك خلاص رجليا يا بنتي عندهم الحق يقولوا طول. وخلطي الخلاطه، قلت لكم انا زدت لها النار parce que عياتني 4 سوايع وانا نخلط. شتي خافي تلصق، لازم تبقاي تعسي فيها هكذا، لازم وحده vrai عندها la patience. ها شوفي بدات تطلق في الزيت تاعها من الفوق، شوفها ولات كحلة ومازال لازم نزيد تنشف مليح، ما تبقاش هكا شورورو، فهمتوني؟ تبقاي تخلطي يا الخلاطه. اقسم بالله راني داخل في 4 سوايع، ها ومازال. راكم تشوفوا la vapeur كشاي تطلع، قد ما يطلع la vapeur قد ما تزيد هي تنشف، لازم يبقى فيها غير الزيت. هيا روحي خلطي يا الخلاطه، عييتكم بها اليوم. أخيرا بعد عناء طويل ووقوف طويل طابت لي هاد الملوخية. شوفي كي تشوفي الزيت تاعها كامل طلعت هكذا، وديري هكا تلقايها خاثرة من الداخل، راكو تشوفوا، شوفي هكذا c'est que راهي طابت. Même la couleur تاعها تبدلت، ولات شغل كحلة ماشي كيما كانت خضرا مع الاول. طفي عليها وسقيها، عييت. واخيرا طابت، هاي لك شوفي كي سقيتها، هذاك اللحم طايب كي الزبده، الله يبارك. قلت لكم باللي طول باش يطيب، mais finalement يطيب. ها شوفوا كيف جاتني خاطره، الله الله، شوفوا شفتوها، هاي ليك تلقى الزيت ديالها، هذيك الطوماطيش طابت، هذيك الحبة تاع الحار ما حبيتش نحطها. المهم هاي ليك بصحتكم. دوك الجماعة تاع قلت لكم خرجوا عليا، طيبتها لكمش ليك، طيبتها ليا انا، نحب ناكلها وكاين الناس اللي يحبوا ياكلوها. كتبوا لي في les commentaires، وما تنسوش تدخلوا في la page تاعي اللي حطيتها لكم تاع اليوتيوب، ما فتحتهاش باطل هذيك la page، sinon دوك نحبس les recettes لهنا ونولي نحطهم لتم.